السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، في هذا الدرس الجميل سوف نقوم بشرح كيفية تغيير شكل أو لون الفيسبوك الخاص بك. أولا، هذه الطريقة تحتاج إلى متطلبات. المتطلبات بسيطة جدا، أنت فقط تحتاج هذا الموقع الذي سأتركه لكم أسفل الفيديو، وتحتاج هذه الإضافة الذي سأضع رابطها لكم أسفل الفيديو. انتهينا من هذا الشيء. أولا سوف نقوم بالدخول إلى الإضافة، هذا هو رابطها، سوف أتركه لكم أسفل الفيديو. بعدما تدخلون إلى هذا الرابط تضغطون على هذا أضيف إلى كروم، يعني هاي الإضافة تضيفها لجوجل كروم، ثم تضغط على آد، ثم تقوم بالانتظار قليلا ليتم التحقق من الإضافة. سوف تنزل هنا بهذا الشكل، تقوم بالانتظار قليلا. بعدما ينتهي تحميلها نقوم بالانتظار قليلا، ثم ستصعد هنا، يعني تصير مباشرة. بعد ما صارت هنا تغلق هاي النافذة، والنافذة قبل ما أغلقها نغلق هاي النافذة مالت السوق الإلكتروني، ونحتاج هذا الموقع. هذا الموقع سوف أضع لكم الرابط أسفل الفيديو. هذا الموقع فيه أغلفة أو أشكال للفيسبوك أو ألوان، أنت تدري تسميه سميه. نقوم باختيار اللون أو الشكل الذي تريده. مثل ما تشاهدون الفيسبوك هذا لونه عادي، شيء عادي عادي. تلاحظ كيفية يتم تغيير لون الفيسبوك أو شكله. أنا سوف أقوم باختيار هذا الشكل فقط، نقوم بالضغط على الشكل. بعد ذلك راح يودينا الصفحة مثل هاي الشكل. ما علينا فقط الضغط على هذا الكلمة Any Style والضغط على أوكي. ننتقل بالانتظار قليلا حتى تصير هاي الإشارة صح. بعد ما صارت صح نرجع للفيس. إذا ما صار هيجي مباشرة بس تعمل تحديث للصفحة، ننتظر قليلا، ومثل ما انتم تشاهدون تغير لون الفيسبوك. وبعد ما تسجل خروجك من الفيس راح تلقى يصير هيك. هسه اولا راح اقطع الفيديو لان عندي الانترنت شوي ضعيف، وراح ارجع لكم بعد ما اسجل الخروج. احبابي في الله، الانترنت عندي كلش ضعيف اليوم، ما ادري شو بيه، هو دائما يضعف بالليل. وهسه انت بس مباشرة بعد ما تسجل خروجك راح تطلع لك نافذة، وعلموا انه اني ما اكذب على واحد، بس الانترنت ضعيف مثل ما جاي تشوفون، ماكو انترنت هسه. يا والله اجى. اذا سجل خروج اول شي خليه يفتح القائمة. هسه المهم شباب، انت بس تسجل خروجك مباشرة راح تطلع لك هاي القائمة. ولا تنسوا الاشتراك في قناتي، وهذا حساب الفيسبوك، وهاي هنا منا مدونتي، بس نقرأ على هاي راح تطلع لك منا مدونتي. هاي المدونة، هذا الرابط مالتها، ومن هنا حسابي على الفيسبوك، هو هذا نفس حسابي. مثل ما شفتوا ما جاي يفتح الفيس، والنت تعبان اليوم ما ادري ليش. واتمنى منكم لايك للفيديو زائد اشتراك في القناة ليصلكم كل ما هو جديد. في امان الله.